باقي ماشي دابا، حبسي. لا غير خليهم، كنقادو انا ماشي مشكل. عندي الباربيكيو. شوفوا النفط ديال المغرب مهرس، ماشي مشكل تهرس. انا درتو في هاد الطنجره هادي باش يشدوا ليا. هذاك غنديرو اختي في هذا. خلي بالك درت بزاف. نديرو الغاز. نديرو هاد الغاز هكا. شوف الباربيكيو بالقفطان، ضعفوا عينو عليك. وعلاش لا، راه اليوم راه يوم خاص. وياه. نفرحوا القفاطن داروها باش نلبسوهم، ماشي باش نبقاو خازنينهم. ايوا نهار العيد خصنا نديرو شوية ديال نلبسوهم ونفرحوا براسنا، نفرحوا براسنا ونديرو شوية ديال نفرحوا بنهارنا. سبحان الله، شوف بحال دابا هذا دغيا كيشعل العافية. دغيا ما كتحتاجيش بحالنا في المغرب الكاغيط عمرو بالزيت. حنا عندنا ساهله دغيا كيشعل. دغيا. وقيلا ندير شي 3 القراعي ولا 4 القراعي نديهم معايا للمغرب. والله الا ما عرفتش واش الطريقة هذه كيديروها في المغرب ولا لا، ما عرفتش بصح. غنشوف كاينه هذه في المغرب. عافاكم الا كاينه هذه في المغرب لا ما نجيبها معايا. هذه الا كاينه في المغرب لا ما نجيبها. وحق الله الا ساهله، زعما طريقه كتسهل عليك باش تشعلي العافية بالزربه. كتشعل دغيا دغيا العافية. سبحان الله، كتشعل بالزربه العافية. انا والو، انا ما عنديش ما نشعلها دغيا، ما كتبغيش تشعل ليا دغيا. نديرو الفيديو. دغيا دغيا كتشعل هذا العافية، دغيا كتشعل. دابا شنو غديري لنا ان شاء الله؟ عندك ماشي مشكل، ماشي مشكل عندك. ناري كنصطف جلايبي، كنصطف جلايبي، خايفة كنصطف. عادي عادي عادي. شحال دابا ياخذ لك الوقت باش يشعل؟ شحال ياخذ الوقت باش يشعل؟ واحد 10 دقائق ولا ربع ساعة. ياك؟ 10 دقائق، 10 دقائق. 10 دقائق. هو راه شي شوية كياخذ شوية الوقت باش يحمى يعني الفاخر. يعني باش يهبى. صافي. باش يهبى. كل واحد ثلث ساعة. باش ما تبقاش ديك الريحة الفاخر. فاخر. ويمكن الا خاصك تزيدي الفاخر اكثر من هكا، لان عاد شوي باش وتسخني فيه. تيجيو تاي هذا ما غنشويش، غادي نشوي غير سميتو غير راجلي وصاحبي. صافي. غير جوج الناس. ايوا صافي. ملي يجيو الاخرين ديك الساعات عاد تشوي الكماله. وتجي نيت تسخني فيه كسكسو، حطيه فوق منه يسخن. حطيه فوق منه كسكسو. كسكسو؟ باش تهرس هو. لا ديري شي حديده صحيحه فوق منه، ديريها حديده. هو اصلا مسكين راه ما بقى شي فيه، وانت كتقولي لي عاد زيدي عليه، فين غنزيد؟ لا لا يتشد يشد صافي. ها صافي انا ما غاديش نزيدو هيدا هاد بارك عليك. السلام عليكم، لاباس عليكم كي دايرين؟ للاسف انه ما تصورليش الفيديو ديال الباربيكيو ديال الكفتة، ما تصور شي، وما صورش الفيديو ديال مشى فيه حتى الفيديو ديال الغدا. يعني درنا سكسو، نتوما مالين الخير وما خلينا، والبرياني والكفته، الباربيكيو، ما شاء الله، يعني الحمد لله. ولكن للاسف ما تصورش. المهم صورت لكم غير ال goûter هو اللي تصور بعدا لحقناه مع تبارك الله. راكم عارفين كيكون الدار عامره، الوليدات ما شاء الله كيلعبوا، وهادي الواحد فرحان، وداك الفرحة كتنسيه بزاف الحوايج. كانت دازت النهار غزال، ما نعاودلكمش. نهار العيد داز رائع، غزال غزال. وعاد ما شاء الله كاين شي بنات يسمحوا لي انني نسيت ما صيفط لهمش l'adresse، تلفت مع تبارك الله مع الناس وداك الشيء وما صيفطتش l'adresse لشي وحدين. يسمحوا لي بزاف بزاف، والله العظيم الا يسمحوا لي بزاف. ان شاء الله مرة اخرى نديروا عشية اخرى. وهذه البليصه عاوتاني ديال الرجال كانوا، لان دخلوا يصليو، راهم دخلوا يصليو لداخل، حتى هما كانوا جالسين في الجهة الاخرى. كما قلت ان شاء الله نعوضها لكم البنات، نعوضها لكم ان شاء الله بعشيه واحدة اخرى باذن الله. وش نقول، كان نهار زوين الحمد لله، اننا بغينا بدلنا الجو، بدلنا الروتين والغربه، راكم عارفين. وهذا الحمد لله داز العيد داز زوين، اللهم لك الحمد. هذا هو اللي كاين. كنتمنى يعجبكم الفيديو وكنتمنى تعجبكم هذه اللمة ديالنا. والا عجبكم ما تنساوش بطبيعة الحال تشاركوا في القناة باش غادي يوصلوكم ان شاء الله فيديوهات وحدين اخرين. غادي يكونوا فيديوهات مفاجآت في الفيديوهات ان شاء الله باذن الله. السلام عليكم.